خوتي السلام عليكم. كنظن كلشي يعني على بال بالقرار اللي اتخذته الدولة في حق الناس اللي كيبيعوا البرقع او ما يسمى باللباس الافغاني. فبطبيعه الحال المواطنين انقسموا الى مؤيد والى معارض. المعارض يستدل بادلته والمؤيد يستدل بالادلة ديالو. وانا اقول بكامل قواي العقلية على انني من المؤيدين لهذا القرار، وانا فرحان بالدولة لانها بغات تكشف لنا النقاب وبغات تكشف لنا الحجاب على بزاف ديال الحوايج. كنتو اولى ملي بغيتو تكشفوا الحجاب ديال الناس، كنتو اولى تفكروا بان الناس محتاجين لكم باش تكشفوا لهم على المشاكل اللي كيعيشوها، كشفوا لهم على الملاير اللي كتضرب، الميزانيات اللي كتخرج وكتخسر الربع ما كتخسرش منها وكتقسموها بيناتكم. كنتو تكشفوا على اعالي البحار، كنتو تكشفوا على الناس اللي كيستافدوا من الريع، كنتو تكشفوا على الكريمات اللي خرجوا للدراوش وخرجوا المعوقين وخداوها ناس طمعوا في معاقين، طمعوا في ناس اللي هما فقراء، طمعوا في ناس مقطع عليهم رجليهم. علاش؟ لان عندهم السلطة والعديد منهم راه خدامين، راه معاكم منكم واليكم. اذا الا بغيتو تكشفوا لينا على هذا الشيء هذا، كنتو اولى باش تكشفوا سيروا للبيران اللي محلولين، ستروا المغربيات. حنا ما محتاجينش للكشف، ما محتاجش كشف الناس او بالاحرى الناس اللي هما كينفجروا ماشي مسلمين، ماشي مسلمين عباد الله، كيشوفوا بصورة الاسلام. فانا كنظن واقيلا كنتو تكشفوا هاد الامور اللي هي جد خطيرة، وكنتو اولا باش تستروا دوك المعريات اللي كيتعراو لينا في البحر، اولا كيتعراو لينا وكيفتنونا حنا كشباب، وكيفتنوا ولادكم وكيفتنوا الامة بداك الشيء اللي كيديروا، بداك التخربيق اللي هما كيديروا. اذا انا كنوجه هذه الرسالة من شاب مغربي كيقول لكم الا بغيتوا تكشفوا النقاب، كنتوا اولى باش تكشفوا على فلوسنا فين مشات في بنما، على فلوس الشعب فين كتخسر، فين كتمشي، علاش كتصرف بلدان اخرى. وملي تكلمنا على هذا الكشف، فالمواطن المغربي الحقير البسيط فهو كيتسنى منكم على انكم تكشفوا ليه الدفتر الصحي او التغطية الصحية، لانه ما عندوش السبيطار فين يداوى، ولان مؤخرا شفنا سبيطارات ولاو كيقولوا مغلق او بالاحرى البلاصة عامرة. اذا هذا هو الكشف الحقيقي اللي كنتسناو منكم حنا كمغاربه. لكن باش تنوضوا وتكشفوا لينا على وجوه ناس من اجل حكا راه غادي يديروا فتنة، حكا راه كذا، انا كنقول ربما هذا قرار اتخذته الدولة، هي عارفه مصلحتها، مصلحة الشعب ديالها، ولكن المصلحة الكبيرة هي تكشفوا لنا على المشاكل الحقيقية اللي كنعانيو منها حنا كشعب. المشكل الحقيقي راه هو ان الشعب يحتاج الى شيئين، يحتاج الى الصحة ويحتاج الى التعليم، وهادو جوج الحوايج ما عمركم ما غتكشفوش عليهم. علاش؟ لانكم ما بغيتوش ولادكم يتزاحموا مع ولادنا او لا حنا نتزاحموا معاكم، لان المسالة كتعلق بثروات ديال البلاد وانتم اللي مستافدين منها. اذا اخر رسالة كنوجهها، ربما طولت عليكم، كنقول لكم الا بغيتوا تكشفوا فكشفوا على هاد المفسدين الكبار اللي كياخذوا الريع وكيستافدوا من الضرائب ما كيخلصوهمش، والرؤساء ديال الاحزاب اللي خاصهم يتحاسبوا هما الاولين، وكشفوا لينا الحجاب او النقاب على هاد الحكومة اللي ما بغاش تشكل. اذا كنتم اولى باش تكشفوا على هاد الشيء، ولا بغيتوا تستروا فانا كنقول لكم ربما قبل ما تكشفوا كنتوا تستروا بناتنا، وحنا ولينا كنمرقوا نقولوا مغاربة في الناس ديال الجالية ولاو كيحشموا يقولوا انا مغربي او لا اختي مغربية، لان مجرد كيسمع كلمة مغربية كيعتبرها على انها سلعه تباع لمن؟ للسواعده. اذا نديروا نفس فعليه هذا الفيديو.